سلام. اليوم غادي ندير لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال يوسف جمال. المهم غناخدو ليكزامان ديال 2015. غنبداو على بركة الله. المهم عندنا l'entreprise Socotec vous soumet un projet d'investissement dont les caractéristiques sont les suivants: acquisition d'un bâtiment pour 900 000, amortissable sur 10 ans, acquisition de matériel pour 600 000 dirhams, amortissable sur 5 ans. Les BFR augmentent au début de 2 premières années respectives de 41 000 dirhams et 60 000 dirhams, et ils restent constants pour les années à venir. Les prévisions d'exploitation de l'entreprise varient pour les prochaines années à la suite des seuls effets de la réalisation de l'investissement projeté, des prévisions d'activité et de charges d'exploitation de l'entreprise s'établiront alors après l'investissement comme suit. عندنا هاد الطابلو هذا عندنا فيه لو chiffre d'affaires هاد في لي زاني كما كتشوفوا و لي شارج توتال اور امورتيسمون. دونك هاد لي شارج توتال كندخلو فيهم لي شارج فاريابل و لي شارج فيكس. دونك عندنا جوج الانواع ديال لي شارج فاريابل هما اللي كيتبدلوا، يعني كل شهر كيكونوا عندنا دي شارج، يعني ماشي بحال الشهور اللي كيكونوا من بعد. ولي شارج فيكس بحال بالنسبه للكرا، يعني كيبقى عنده واحد المونطون يعني فيكسي. صافي لي شارج فيكس يقدروا بالمرات يتبدلوا، ولكن تيعطيوهم لينا يعني كيقول لك ها لي شارج فيكس، يعني ممكن الكرا يكون تزاد، يعني كاينين بزاف ديال الحوايج يعني يقدروا هما يتبدلوا فيهم، ولكن كيبقاو ديما دي شارج فيكس. و لي فاريابل يعني كيكونوا كل شهر وشحال كيقدر يكون عندنا في هذاك المونطون. المهم المهم غادا نبداو دابا عندنا بالنسبه للبروجي ديالنا عندنا فيه 5 ans كما كتشوفوا. هاد لا فالور ريزيدويال هي ولا فالور ديال البي اف ار، عقلوا عليهم هادو غادا نحتاجوهم من بعد. دونك اكيزاسيون بوغ عندنا واحد الباتيمون بشحال خدينا تقريبا، خدينا ب 900 الف درهم. دونك غادا ناخدو بوغ لامورتيسمون غادا ناخدو 900 الف درهم ياك. غنزيدو شنو شرينا عاوتاني ماتيريال ب 600 الف درهم. المهم بالنسبه لهاد الباتيمون غادا ناخدو هاد 900 الف درهم وغادا نقسموها على لا دوري اللي عطاونا هي 10 ans ياك. غادي يعطينا 90 الف درهم، كل عام غنخلصو 90 الف درهم. بالنسبه للماتيريال، هاد الماتيريال اللي عندنا ب 600 غادا نقسمو غير على 5 ans حيت عندنا غير 5 سنين. دونك ناخدو 600 نقسموها على 500 غتعطينا المهم غادا نمشيو نقراو لا كيسيون اللي عندنا. بارفو تيعطيونا في لا كيسيون تيعطيونا لو طو داكtualisation و تيعطيونا الياس بشحال غنحسبوا. المهم ديما نقراو لا كيسيون باش نشوفوا يقدروا كيعطيونا واحد المعلومات كيعطيوهم لينا في لا كيسيون. calculer les dépenses d'investissement sachant que les frais du montage d'installation de matériel s'élevaient à 100 000. يعني هاد 100 000 حتى هي اللي خاصنا نحسبوها لي فري المونتاج، يعني غنحسبوها مع الماتيريال هادي حتى هي ونقسموها مع الماتيريال بالمونطون اللي عطاونا به الماتيريال. دونك غنديرو 100 000. المهم غناخدو 100 000 اللي عطاونا في الماتيريال وغادا نقسموها على 5 ans. غناخدو 100 000 نقسموها على 5 ans غتعطينا 20 000 درهم. غناخدو هاد لي مونطون كاملين
المهم انا نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب باش تفهموا كلشي. دونك بالنسبه للامورتيسمون غتخرج لينا وهذا مونطون، وهذا المونطون اللي خرج لينا في الامورتيسمون. دونك غنبداو غناخدو شيفر دافير. شيفر دافير كنسموه واحد الطابلو، غنبداو بالشيفر دافير هو الاولاني. دونك شيفر دافير كما كتلاحظوا هو عندنا هنايا. المهم هاد ليكزام يكون حداكم نعمرو الشيفر دافير المونطون كامل. المهم هادي لاني 1 هادي 2 هادي 3 هادي 4 هادي 5 عندنا 50. سي با لا بين هادي. هاد الارقام راه ديجا عندنا. المهم نورمالمون كاين دي زيكزامبل كيعطيونا كيما قلت لكم لي شارج فاريابل بوحدهم ولا شارج فيكس بوحدهم. حنا في هاد ليكزام هذا عطاونا لي شارج اور امورتيسمون عطاوهم لينا مجموعين. دونك لي شارج غادي نديروهم هنا التوتال ديال الشارج هنايا. دونك عطاوهم لينا محسوبين. دابا غادا نمشيو غنديرو دابا عاود درنا غنمشيو دابا نديرو لامورتيسمون. المونطون المونطون اللي كنا ديجا حسبنا لامورتيسمون نحطوه هنايا. كنحطو ميم مونطون بوندون هاديك 5 ans. من بعد غادا نمشيو نديرو ريزولطا افون امبون. هاد لا ريزولطا اللي غتخرج لينا دابا افون لامبون ديالها. دونك غادا نشدو لي شيفر دافير وغادا نقصو منو الشارج توتال لي شارج توتال وغنقصو منو لامورتيسمون. نمشيو بهاد الطريقه. جو بريفير لي يخدم معانا ليكزام يعني ياخد كالكولاتريس ويبدا خدام. واللي عجبتو الفكره كتب لي في لي كومونتير لتحت وندير لي زيكزامبل كاملين ان شاء الله ديال بروف
يوسفي. المهم بين ما حسبنا ريزولتا افون امبو، هاد لا ريزولتا اللي خرجت لينا خصنا نحيدو منها الياس دابخي ليكزارسيس شنو عطاونا في الياس؟ قالوا لينا ان 30% هو طو دياس، دونك لو طو دياس اي دو 30%. دونك غنشدو بحال هاد لي مونطون اللي خرجوا لينا دابا، هاد لو ديرني مونطون حنا غنبدا نحسب من اللور كيما بغيتو، غير نورمالمون خارج لي هاد المونطون غنحسبو. غادا ناخد هاد المونطون غادا نضربو في 0.3 تعطيني هاد المونطون ديال الياس. هذا هو الياس اللي خرج ليا. نمشي عاوتاني نفس هاد العمليه، انا غير باش كنوضح لكم نورمالمون فين كنبغي نحسب كيخرج ليا هذا كنحسب ديريكتومون الياس باش هكا ما نضيعش الوقت في لو جور ديكزام. دونك يعني كاينين دي تكنيك باش الواحد ما يضيعش الوقت بزاف ليكزام، حيت هاد لي ماتيير اللي فيهم الكالكول كيمشي فيهم الوقت في الكالكول. المهم ها هو الياس خرج لينا. دونك فين خرجت لينا ريزولتا افون امبو؟ خرجنا منها الياس ديال 30%، يعني كل اكزام يقدر يكون بدل. ردوا البال قراو لي زانفورماسيون كاملين. دابا غنمشيو نديرو ريزولتا ابري امبو. المهم هادي افون امبو، هادي ابري امبو. ريزولتا ابري امبو غنشدو ريزولتا افون امبو غنقصو منها الياس غتعطينا ريزولتا ابري امبو. شدو ريزولتا افون امبو غنقصو منها الياس عطينا ريزولتا ابري امبو. دونك غادا ناخدو هاد لي مونطون اللي عندنا. دابا غادا نزيدو ديك لامورتيسمون اللي نقصنا غادا نعاودو نردوه هنايا تولي عندنا لامورتيسمون. دونك لامورتيسمون كيبقى نفس المونطون اللي كان. ناخدو مونطون انا كنبدا بالاخراني حيت ديجا بقى عندي.
المهم هادشي اللي خرج لينا هنايا كنسميوه كاش فلو. هاد دابا عندنا خرج لينا هاد المونطون. دابا غنمشيو عندنا بي اف ار عطاوه لينا. كاين ديكزارسيس يقدروا يعطيو لينا يقدروا ما يعطيوش لينا بي اف ار. وعندنا لا فالور ريزيدويال. بالنسبه لا فالور ريزيدويال الا لاحظتوا في هاد ليكزارسيس هذا عطاوها لينا ديجا مخرجه مقاده، دونك غادي نشدو المونطون نحطوه تيل كيلي. وبالنسبه لا فالور ريزيدويال وبالنسبه للبي اف ار تنحطوهم في الديرنيير اني. دونك ما يمكنش نحطوهم واخا كيعطيونا البي اف ار augmenteront au début de deux premières années respectives de هاد le montant il restant constant pour les années à venir. Donc نوريكم لا ميثود كيفاش نحسبوا البي اف ار. دونك ناخذوا ارقام هادشي كما راه مواضحاش. سي بون الكاميرا واضحه. دونك تيبان لكم مزيان. دونك البي اف ار، دونك بالنسبه لهاد البي اف ار عطاونا بروميير اني هكا ياك. شحال عندنا لو طو هو 11%. دونك غادي نديرو 1,11 هادي مضروبه باردون نسيت واحد الضرب. هادي الاس ديالاش ديال زيرو ياك. دونك بالنسبه لهاد الاس هذا موان زيرو يعني بحال كتساوي اي عدد ضرب عطينا الاس زيرو كيساوي واحد. يعني نقدروا بلاصه هادي نحطو غير هكا، حيت كاينين الناس كيلقاو هادي ما تعرفوش منين جات. المهم غير باش نشرحو بلس الثانيه اللي عطاونا هادي 60,000. 60,000 فاش في 1.11 لو طو أس ماذا أس واحد ناقص واحد. وكو كان عطاونا دي زاني من وراها غادا نشدو داك المونطون عاوتاني 1.11 ناقص 2 ناقص 3. المهم بقاو غاديين بحالكم موان 1 موان 2 3. المهم حتى لاني 5 ولا شوف ليكزارسيس على حساب لي زاني اللي عطاونا فيه. دونك هاد العدد غنحسبو غادي يعطينا البي اف ار. خرج لينا 99,054.05. دونك غنمشيو للطابلو كما كتشوفوا. غادا نكتبو هنا في الديرنيير اني والفالور ريزيدويال. الفالور ريزيدويال كما قلت لكم عطاوها لينا ها هي 900,000. دابا غنمشيو نديرو الكاش فلو. بالنسبه لهاد الكاش فلو كنا درنا في الاول هذا الا ما كانوش عطاونا البي اف ار ولا الفالور ريزيدويال بارفو ما تيعطيوهمش لينا. الا عطاوهم لينا كنديرو نورمالمون هاد الصراحه ما كنديروش، كنكتبو من لامورتيسمون كنديرو البي اف ار هذا كنبداو نخرجو الكاش فلو. الكاش فلو غنهبط هاد لي مونطون كنديرو هكايا نفس لي مونطون تيهبطوا غير الصف الديرنيير نين كولون باردون. هذا الكاش فلو هذا غادي نزيدو عليه هاد الفالور ريزيدويال والبي اف ار.
دابا الكاش فلو غادي نمشيو نحسبو الكاش فلو اكطويل ومن بعد كومولي. غادي ناخد الكاش فلو اكطويل. هاد الكاش فلو اكطويل كنحسبوه بالضو اللي عطاونا ديال الاكطواليزاسيون هو هذا. دونك غادي ناخدو انا غنبين لكم في السطر الاولاني كيفاش درنا حسبناه. هكايا غنشدو هاد المونطون اللي عطاونا فاش غادي نضربوه. غادي نضربو 1.11 هذاك لو طول اللي تعطانا موان زه. بالنسبه للثانيه حتى هي نفس الحاجه. بالنسبه للبي اف ار الا لاحظتوا البي اف ار كنبداو بالزيرو. بالنسبه للكاش فلو اكطويل غادي نبداو بموان زه. دونك غادي نضربوه حتى هو موان 2 ونبقاو غاديين نفس الحاجه. دونك الا عجبكم هاد الفيديو بغيتو نكمل لكم ليكزام نوريكم كيفاش تحسبوا لافان و لي بي. دونك كتبوا في لي كومونتير وغادي نخدم معكم لا ميثود كامله. دونك في لي زيكزام في كالكولاتريس كنحطوه بحال هكا 11 كناخد هكا موان زه. هذا هو المونطون اللي خرج لينا ونبقاو غاديين بهذه الطريقه تنكملوا الطابلو اللي هنا. المهم هاد الطابلو هذا كملناه. يلا الله يعاونكم والتوفيق للجميع.